Toi, moi, n'importe qui. Personne ne frappe aussi fort que la vie. C'est pas d'être un bon cogneur qui compte. L'important, c'est de se faire cogner et d'aller quand même de l'avant. C'est de pouvoir encaisser sans jamais, jamais flancher. C'est comme ça qu'on gagne. Des fois هايج, des fois calme, des fois نسامح, des fois ظالم, des fois نجهل نستغفر مولايا, des fois نحقر mais jamais الولاية, des fois نضحك, des fois نبكي كي نقابل المرايا, des fois نحكي mais jamais نكمل الحكاية, des fois نخمم نرجع لورا, bandolero agressif دمي يسيل, des fois نطيح درجة كي نتفكر دموعك يا ميمة تسيل. يا بانكس اخي, des fois نلبس la cagoule ونقول زوز ملاير sûr نحبس, des fois نطيش la cagoule ونقول ولدي حلال مش لي تحبس, des fois نقول نفحط روح لبعيد وما نرجعش, des fois نسمع mais نصدمها ما نسمعش, des fois نحب نسبهم واحد واحد ونقولهم ميرسي. نهار اللي طحت ما لقيت حد à part لميمة ما نسيت. يا des fois نقول نروح وما نرجعش ونيك سامر البلاد اللي ما عطاتنيش. نهار اللي بردت سرقت زورة لا ما غطتنيش، حبوني نعرج كيما مايدي نيكا ببلا نيك سامر شو خليني نبلع كيما بلعنا المر ولأمر. هادي مدة ما بنتي يا قمر، عن بالي قضا وقدر ونامل من المكتوب. عدياني ياسر قولوا لولدي باباك يموت صغير كيما توباك نموت مقتول. خايف من اللي جاي، des fois نحب نرجع لورا نعاود نفس الثورة بلا ما نعاود نفس الغلطة. خوك خوك وما يحشيلك صاحبك بلا ما تسقسي، يعني نصحتك ما تديرش لامان كلها تحشي فيها بصحتك. شافوك بصحتك sinon يهوى من اللي جبتو سكاك نطاحو عليك. ربي يهديك ما تحكيليش على الحب، انا الشمعة اللي كانت مضويتلي حياتي طفيتها بيدي. بالك الغيرة تعمي سكوزا حبي مش بيدي، ديب ونعرفهم كلاب malgré ça عطيتهم يدي. بالك قلبي ابيض مش بيدي، des fois نيكا سكرا مور كي نتفكر à l'époque. À l'époque خويا كنتي صح خويا كنا صح soudés، تشفى درنا لهم الرعب كيما هتلر وبوتين. كنا منوضين ربحنا des guerres نكنا des mères، درنا نفس الفلوس ضربنا بنفس ال dose قسنا بنفس الموس. اخي انت تعرف عجلك الحمد يموت اليوم الحومة ça me dégoûte، الكبار sur écoute تقاقص باللي قوت. خوتي كلاها الحوت خوتي كلاها الحبس، وين زاد ما تعفس vécu sale ما تعرف شي. C'est pas الميروتشي اليوم الحمد يحكي معاك من القلب للقلب، سكران ميت فوق البيت بيت البر عجلك يا ميمة مشني حاب تبقى الريحة في البيت يا يا. Si t'es sûr de ce que tu vaux, faut tout essayer pour l'obtenir, mais accepter aussi qu'il y ait de la casse. Au lieu de montrer le voisin du doigt en disant j'ai tout raté dans la vie à cause de lui, ou d'elle, ou de je sais pas qui. Ça, c'est des trucs de trouillard et t'en es pas un, toi. Tu vaux mieux que ça.